الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمتي الإسلام وتوفيق الإيمان وكفى بهما نعمة. يا رب لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، جل ثناؤك وعظم ثناؤك ولا إله غيرك. حمدا لك يا من نطقت بوحدانيتك الكائنات، حمدا لك يا من اعترف بفضلك كل حاضر وغاب. فالسماء دائما وأبدا تقول سبحان من رفعني بقوته وأسكنني بقدرته فهو ركني وعمادي. والأرض تقول سبحان من وسع كل شيء عليه وما هذا بهادي. والبحار تقول سبحان من بمشيئته أجراني وأسال عيوني لقصاني ورواني. والعارف به يقول سبحان من دلني عليه إليه مرجعي وميعادي. والمذنب يقول سبحان من اطلع علي في المعصية ورآني، فلما رآني سترني وغطاني، ولما تبت إليه تاب علي وهداني. سبحانك سبحانك كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. كل مات فسيبكى، وكل ناع فسينعى، وكل مدخور فسيفنى، وكل مذكور فسينسى. ليس غير الله يبقى، ليس غير الله يبقى. مصداقا لقول الحق جل وعلا كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ليس غير الله يبقى، من علا فالله أعلى. وأشهد أن لا إله إلا الله بذكراه تطمئن القلوب وتستر العيوب وتفك الكروب. بذكراه تطمئن القلوب العامرة بالإيمان وتخشع لهيبته الخلائق جميعا من إنس وجان، وإليه المرجع والمآل. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم يقول الحبيب محمد صلوات ربي وسلامه عليه: من صلى الفجر في جماعة ثم جلس يذكر الله تبارك وتعالى فقام وصلى ركعتي الضحى كتبت له ثواب الحج والعمرة معا. ويقول أيضا الحبيب محمد صلوات ربي وسلامه عليه: من قرأ قل هو الله أحد في اليوم 11 مرة حشى الله قلبه بالحكمة ونزع الفقر من بين عينيه وجعل غناه في نفسه. سيدي يا رسول الله، نشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلم وتركتنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها. فاللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. تعالوا بنا ندخل مع الحبيب محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وهو يصرف لنا دواء ليس بأقراص ولا شرب ولا قبل الطعام ولا بعده، ولكن يصرف
غارات الشياطين والعياذ بالله. دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن حبيب فقال له: قل يا عبد الله. فقال له: ماذا أقول يا رسول الله؟ فقال له: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اقرأها 3. قل يا عبد الله قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اقرأها 3. قل يا عبد الله ماذا أقول يا رسول الله؟ قال له: قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اقرأها 3 مرات إذا ما أصبحت وإذا ما أمسيت. حصن بها أولادك وحصن بها أهل بيتك دفاعا ضد غارات الشياطين والعياذ بالله. فإذا ما قرأها الإنسان إذا ما أصبح وإذا ما أمسى بين أولاده في بيته قال الشيطان: لا مبيت لنا ولا جلوس لنا عند هذا الرجل في هذا البيت. ووقى بها أولاده دون أن تذهب إلى كاهنا أو عرافا أو ما يتلو القرآن على أولادك. البعض يذهب إلى دجالين وإلى عرافين ويقول: إن ابني أو بنتي مسه الشيطان. اسمع إلى الحبيب محمد صلوات ربي وسلامه عليه وهو يقول: من ذهب إلى كاهنا أو عرافا فكأنما أشرك بما أنزل على محمد. أشركت بالله جل وعلا، كفرت بالله والعياذ بالله، لأنك اعتقدت بداخلك أن هذا الكاهن أو هذا العراف هو الذي يحمي ولدك أو بنتك أو بيتك من الشياطين والعياذ بالله. اسمع إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول: إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. واعلم لو أن الأمة اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. ليس بعد كلام الله شيء وليس بعد حديث رسول الله حديث. لو أن الأمة بأجمعها من مشرقها لمغربها اجتمعت على أن ينفعوك ويرفعوك بشيء لا ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. ولو اجتمعوا على
قد كتبه الله عليه. سيبك بقى ايه من الكلام اللي بيتقال لك اللي له ظهر ما يتضربش على بطنه، واللي كذا واللي كذا واللي لمسات ديت والكلام ده. لا أقول لك من كان الله معه فلا يخيب سعيه ولا تتعثر قدمه ولا يضل طريقه. ده مين ده؟ اللي ربنا سبحانه وتعالى معه. الإنسان الذي يعتقد في الله تبارك وتعالى ولا يشرك مع الله أحدا. أما الذين يذهبون إلى الكهنة والعرافين ويعتقدون أنهم بيدهم دفع الضر عنهم فهم كفروا بالله والعياذ بالله، وكفروا بما أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. دواء بسيط يصفه الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم لك، وهو يقول لك اقرأ قل هو الله أحد، اقرأ قل أعوذ برب الفلق، اقرأ قل أعوذ برب الناس، وحصن بها أولادك وحصن بها نفسك وحصن بها أهل بيتك حتى لا يكون هناك مكان للشياطين والعياذ بالله. واسمع دواء آخر إلى الحبيب محمد صلوات ربي وسلامه عليه وهو يصوته إليك بعدما توحد الواحد الذي لا يغفل ولا ينام، وهو يقول إذا ما دخلت بيتك فعليك أن تلقي السلام على أهل بيتك وتقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، سواء كان أهل بيتك في البيت أم لم يكونوا في البيت، فأنت تقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفي هذا يقول الحبيب محمد صلوات ربي وسلامه عليه فإذا ما كان بين الرجل وأهل بيته عداوة أو شحناء أو بغضاء أزيلت هذه بكلمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفي ذلك يقول الرسول صلى الله عليه وسلم لأصحابه ألا أدلكم على شيء إذا ما فعلتموه تحاببتم؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال افشوا السلام، افشاء السلام بين الناس بعضها البعض يذيب العداوة والبغضاء. فإذا ما قلت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال الشيطان لأعوانه لا مبيت لنا عند هذا الرجل في البيت، أصبح البيت دون شياطين في الليل. وإذا ما جلست على مائدة الطعام وذكرت اسم الله تبارك وتعالى وقلت بسم الله الرحمن الرحيم قال الشيطان لأعوانه لا مبيت لنا ولا عشاء لنا عند هذا الرجل في البيت. ورحلت الشياطين عن البيت وضاعت المشاجرات بين الأولاد بعضهم البعض وبين الزوج والزوجة، لأن الشيطان في كل يوم يجتمع مع أعوانه ويقول أيكما جاء بعمل ألبسته التاج، فيجيء الأول ويقول ظللت وراء فلان حتى سبني بالله، فيقول له ما فعلت شيء، سيستغفر ربه ويتوب إلى ربه فيغفر له ربه.
ويقول الآخر ظللت وراء فلان حتى أوقعت بينه وبين صاحبه، فيقول له ما فعلت شيئا، سيصطلحان بعد ذلك. ويجيء الثالث ويقول ظللت وراء فلان حتى طلق زوجته، فيقول ها أنت الذي جئت بعمل تستحق عليه التاج، ويلبسه التاج، لأن من صفات الشياطين والعياذ بالله أنهم يفرقون بين المرء وزوجه. وهكذا قال رب العزة جل وعلا في سورة البقرة في الآية 101 يقول واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون إيه؟ فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. إذا استعنت بالله تبارك وتعالى واستعذت بالله وذكرت اسم الله تبارك وتعالى أعاذك الله تبارك وتعالى من هؤلاء الشياطين. وإذا بعدت كل البعد عن كتاب الله وعن رب العزة جل وعلا استهوتك الشياطين حيرانا وأصبحت صيدا سهلا للشياطين وأعوانه. يقول الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم أن البر لا يملى والذنب لا ينسى والديان لا يموت افعل ما شئت يا ابن آدم كما تلين الرجال. وعنه أنه قال التائب من الذنب كمن لا ذنب له فتوبوا إلى الله واستغفروه.